بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش راكم يا البنات؟ واش حوالكم؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب. شوفوا الفيديو تاع نهار اليوم راهو راح نديرو على قائمة الوجبات الشتوية، بما انه الحال برد والشتا راهي تنزل، قلت وعلاه لا ما نجيب لكمش قائمة هكا باه تنحيو عليكم شوية الحيرة والتخمام. رانا كامل نخمو في الغدا والعشاء واش نطيبوا منا، بصح كيما نعرفوا الشتا شوية تنقص علينا التعب، عندنا الجوازات بزاف، عندنا التغماس بزاف، صافي ماشي كيما الصيف. Les sandwichs، les pizzas، التاكو، صافي هادوك الحوايج يكلفوا في الدراهم، وزايد تاني فيهم خدمة، ما نكذبوش على بعضنا يا البنات. ولهذا خممت فيكم وجبت لكم هاد القائمة. شوفوا انا ما حددت لكمش الايام يا البنات، انا درت لكم مجرد قائمة، ومن بعد نتوما كي يعجبوكم هاد الوجبات نتوما ديروا قائمة وتستفوها، تنظموها كما قلت لكم، تستفوها تحطوها في الايام. النهار اللي يناسب. مثلا شوفوا واش درت لكم نهار. اول حاجة درت لكم شوربة فريك، شوربة فريك ولا شوربة vermicelle كما تحبوا. كما نعرفوا الشوربة تجي معاها خبز الدار. انا من نفسي الشوربة نشتي ناكلها بريوش، خبز الدار، حاجة طرية. درت لكم، اقترحت لكم تاني محاجب، عدس، والعدس لازم معاه كسره، كارانتيكا مع الخبز. كما نقولوا كارانتيكا تجي معاها الخبز، parce que هي كما نقولوا هنا يحبوها الاكثرية ساندويتش. راكو شفتوا كيف عادوا يديروها درك، يديروا كارانتيكا في الخبز، يحطوا les frites، ال fromage، الهريسه، تجي بنينه ما شاء الله. اقترحت عليكم بطاطا مرقه، كما نقولوا بطاطا حمراء بالقرعة، كما نقولوا حنا بالجريوات، حنا في قسنطينه نقولوها الجريوات، وكل منطقة كيفاش يقولوا لها، مع المطلوع. انا نحبها بالمطلوع وكل واحد واش يحب. شوفوا البنات، انا نقترح عليكم الكسرة في الشتاء، مليحة الكسرة يا البنات، سخونة وشباعي. والبنات شوفوا هاد الميني راهو ديروه غدا وعشاء، ديروه غدا وعشاء يا البنات. كيما الكارانتيكا على بالي ما تقدروش ديروها غدا وعشاء، تقدروا في الصباح ديروا كارانتيكا ولا في الليل، وفي الغدا دبروا ريسانكم، ولا ديروها في الغدا وفي العشاء شوفوا كيفاش ديروا مملحات ولا des mini pizzas ولا pizza carrée. المهم البنات شيفلور او وقتو دركا معاه كسره. تاني من الاكلات الشتوية اللي مشهورة بزاف وتمشي بزاف في الشتاء كامل، اللوبيا تاني مع كسره. كوريه السلق كما نعرفوا دولما سلق، جيبي 30 نف تاع دجاج مرحي وتحطي له السلق. هذا للناس اللي ما يحبوش ياكلوا السلق، ولا وليداتنا مثلا تحبي تكلحيهم وتوكلي لهم السلق، ديري دولما سلق، شوية دجاج مرحي ومعاه السلق، وانتي درتي مريقه حمراء petite sauce هكا مع الكسرة تجي بنينه. الكسكس هذا مفروغ منه، راهي كيما نقولوا حنا في كل دار الكسكس الطعام. ارز بالدجاج، ارز. انا شوفوا الاكثرية، شوفوا انا وليداتي يحبوه بالحليب، ما نكذبش عليكم، انا ولادي يحبوا الروز الاكثرية بالحليب. الروز ماشي محتم عليك ديريه بالصدر، ولا تحبي اجنحة الدجاج وتحطيه هكا في الكوشة يجي ما شاء الله. مقارون تاني، انواع المقارون، تحبي حتى ديري مقارونه لا دجاج لا لحم، مقارونه هكاك برك تجي simple، تجي حارة. مقارونه تاني في فصل الشتاء راهي تمشي بزاف. عندكم حساء الخضر، شوربة خضر، زيدوا معاها مملحات. انا درت لكم mini pizza. الرشته كذلك، درت لكم طاجين الزيتون مع الكسرة. شوفوا البنات لا عجبكم الميني هذا صوروه وديروا له ليام برك. انا ما اقترحتش عليكم وقتاش طيبوا هذه ولا وقتاش طيبوا هذه، ما درت لكمش النهارات يا البنات. نروحوا ل 14، طاجين الزيتون كذلك، طاجين الزيتون احمر بالزروديه يجي بنين ما شاء الله. جلبانه تاني البنات، جلبانه تاني، العدس الاحمر، la soupe تاع العدس الاحمر مع الكسرة، ال bois cassé. كاينين حوايج ما كتبتهم لكمش راني قلتهم لكم. بركوكس تاني حار، الكباب، بطاطا بيضة هكا بالدجاج، بطاطا كوشة انا كتبتها لكم بالخبز، لوبيا ماشطو مع الكسرة مطلوع، تجي بنينه لوبيا ماشطو مع الكسرة مطلوع parce que هي تتغمس. درت لكم تليتلي، شوربة تاع لسان الطير درت لكم تاني. تقدروا تعاودوا البنات، ماشي محتمه عليكم تسمى هذه وخلاص، وتقدروا تعاودوا نفس الميني كيما انا عاودت لكم هنا لوبيا، بطاطا حمراء، عاودت لكم المحاجب، حمص double زيت، ما كانش اللي ما يعرفوش، كيف تعيطوا لها تاني هذيك دوباره، الناس بزاف ومشهورين بها يعرفوا يخدموها، سباغيتي، شوربة بيضاء بال vermicelle، الكسكس تحبوا تعاودوا، تحبوا ديروا كسكس تاع البلوط كيما تحبوا، انواع الكسكس. La soupe مع المملحات. شوفوا البنات، هذا هو الميني تاع الاكلات الشتوية، مفروغ منه يا البنات. تحبوا يعجبكم تستفوه، درته لكم مده 30 يوم هكا باه ما تبقاوش تخموا. كل نهار واش طيبوا، تبداو نتوما تكتبوا من 1 حتى مثلا 10، تحطوا تستفوا الماكلة هذيك. مثلا ديروا الميني تاع 10 ايام، ومن بعد زيدوا ديروا تاع 10 ايام، وزيدوا ديروا تاع 10 ايام هكا، وتستفوا الماكلة هذه كل نهار. مثلا نتوما عجبتكم الشوربة ديروها بالسبت، اكتبوا نهار السبت الشوربة وخبز الدار. البنات شوفوا، انني قلت لكم ديروا غدا وعشاء باه تنحيو عليكم التعب. مثلا عجبتك كيما الجمعة مفروغ منها، الجمعة الكسكس، شخشوخه، المهم انواع المعجنات واطباق التقليدية نعرفوها بنهار الجمعة. تحبي ديري تليتلي، الروز. المهم انا درت لكم قائمة الوجبات الشتوية، وانتم عليكم تستفوها في الايام هكا باش كل وحده على بالها النهار اللي والمها واش طيب. انا ما نقدرش نقول لكم النهار هذاك ديروا هكا ولا ديروا هكا، وانتم مثلا مش واجدين به. مثلا هذاك الوقت ما عندكش الوقت باه طيبي انتي تليتلي، وقتك محصور، ولا ما عندكش الوقت هذاك باش تعجني كسره. وعلى البنات قلت لكم انا هذا الميني درته لكم بلا ايام، بلا ايام، صافي نتوما اللي تكتبوا الايام. المهم البنات هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، خفيف ظريف، ونتمنى هذه القائمة تكون نالت اعجابكم. ما تنساونيش ب j'aime واشتراك وبارطاجيو الفيديو هذا باه القناة تاعي البنات تكبر، راهي صغيرة وماهيش معروفة وماتت خلاص القناة تاعي، ما فيها حتى تفاعل، مع اني نحبكم ونبذل في كل مجهودي باش سما تستفادوا من الفيديوهات. المهم البنات نخليكم في امان الله، الى اللقاء.